Charger رقم الوحيد، احلى charger بالعراق. يا مرحبا، اليوم انا قررت اغير سيارتي، بس شنو؟ ما اشتري غيرها، لا، اكيد راح اعدل عليها، راح اعدل عليها من داخل وخارج وكل شيء يخص السياره. راح اشوفكم السيارة قبل واشوفكم اياها بعد، الا اخلي سيارتي احلى charger بالعراق. شوفوا لي نصبة السيارة شلون تغيرت. عدلنا على الخارج والداخل، ضفنا LED متغير ومتحرك أيضا للجانب تحت الدوسة على يد أسرار الأسدي، ضفنا لحية وغيرنا الشوش وصبغنا الطلقات، لوزنا السيارة بإضافة اللون البنفسجي. هسه نجي على الدواخل، عدلت على الدشبول طلاء carbon fiber وغيرنا شكل الستيرن، وما ننسى أكيد التلويزات باللون البنفسجي والدوشمة للكشنات. هذا الشغل كله حصرا بيد المبدع عمار فورميكا، والنتيجة مثل ما تشوفون.